السلام عليكم اخوتي. هاد البوله تحرقت ليا وباغي نصايبها. هي ماشي اول مرة غادي نصايبها، في الحقيقة شي 3 المرات ولا 4 المرات صوبتها. كل مرة كنصاوبها كتضرب معايا مده طويلة عاد كتحرق عاوتاني، وبغيت نشارك معكم هاد التجربة هادي. هانتوما اخوتي شوفوا شحال من مرة صوبتها. صوبتها المرة الاولى، المرة الثانية، المرة الثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة. كل مرة كنصوبها كتضرب معايا مده طويلة. ودابا تحرقات عاوتاني، ها المكان منين تحرقات كما كتشوفوا معايا. هاي شو الا ما كانش بحال هكا كتكون هاد البوله هادي في واحد النقطة هنا كحلة، الا كانت فيها نقطة كحلة عرفوها تحرقات. دابا الشتا كلها تحرقات مع هنايا. غادي نحيد هاد المكان هذا بحال هكا. اوا اخوتي كما كتشوفوا معايا تقدروا ديروها قلم الرصاص بحال هكا وتردوها وغادا تشعل، ولكن ما نضربش معكم مده طويلة، تقدر تضرب نهار، تقدر تضرب نص نهار، حيت جربت هاد القضية لان القلم كيطير ما كيبقاش في المكان ديالو. ها قلم لونو به بحال هكا وتقدر تضرب معكم نص نهار، ساعتين، نتوما على حسب. بالنسبة لي انا غادي ندير هذا لاتان ما كيتقلع ما والو، وكاين اللي غيدير ورقة ديال الومنيوم يقدر يحطها في هذا المكان هذا ويزكيها بشي حاجة، غادي يدوز الماس من هنا لهنا وغادي تشعل ليه البوله. يا اخوتي كما كتشوفوا معايا درت واحد الماس من الراس للراس صافي وغادي تشعل ليا البوله. هادشي اللي كاين اخوتي. غرضت البوله ديالي ملي غنجربها نلقاها شعلات.